النهاردة احنا هنتكلم عن قصة جميلة قوي الكل بيبحث عنها وعن مشاكلها وعن حلولها. النهاردة انا هخلي الراوي يقول لكم ازاي حليت المشاكل دي وازاي هنبدأ القصة سريعا. ومعاكم عمرو يوسف ودي قناتي رحلة في الواقع على اليوتيوب. ما تنساش بقى الاشتراك، ما تنساش الشير، ما تنساش اللايك، ويلا بينا نشوف الراوي خليته يحكيها ازاي. لا تتحرك قبل أن تكمل هذه الحكاية حتى آخر نقطة، لأنك لو توقفت الآن قد تظل عالقا داخل دوامة مظلمة لن تخرج منها أبدا. تخيل أن عقلك، مركز قراراتك وأفكارك، يتحول ببطء إلى كتلة خامدة مشبعة بالضباب، غارقة داخل مستنقع خفي بينما تظن أنك بخير. الأمر ليس رعبا خياليا، بل حقيقة صادمة اسمها تعفن الدماغ. تبدأ القصة حين تنجرف خلف تيار ضوضاء لا ينتهي، إشعارات هاتف، رسائل متلاحقة، مقاطع مصورة بلا معنى، عناوين صاحبة، نقاشات تافهة، حتى تستيقظ لتجد ذهنك متشققا، متسخا، مشوشا، عاجزا عن التركيز، فاقدا قدرته على الإبداع. في مدينة مزدحمة عاش شاب اسمه آدم. كان ناجحا ممتلئا بالطاقة، لكن شيئا غريبا بدأ ينهش وعيه. كلما حاول قراءة صفحة سقط في فخ التشتت. كل محاولة لإنجاز عمل تحولت إلى نسيان، كأن دماغه يتعفن وهو ما زال حيا. جلس في غرفته ليلا ينظر إلى انعكاسه، يلمح عينين مثقلتين، يدرك أن حياته كلها تسحب من بين أصابعه بلا مقاومة. فجأة التقى برجل حكيم قال له: دماغك ليس آلة صلبة، بل حديقة. إذا تركتها بلا رعاية ستنتشر فيها الأعشاب السامة. علاجك يبدأ بخطوات قاسية. اقطع كل مصدر ضوضاء غير ضروري. أعط وقتك للتنفس. مارس صمتا متعمدا. اقرأ بتركيز عميق. اكتب أفكارك. نم جيدا. تغذى بوعي. واستمع لنفسك بدل العالم. أدرك آدم أن الإنقاذ ليس مهمة سهلة، بل معركة شرسة مع عاداته القديمة. بدأ يطفئ الهاتف ساعات طويلة، يخصص وقتا للكتابة والتأمل، يركز على مشروع واحد فقط، ويقاوم رغبة القفز بين مئات الأمور. شيئا فشيئا عاد الوضوح. بدأ يرى ألوانا أصفى، يسمع أفكاره بوضوح، يشعر بحرارة الحياة تتدفق داخل دماغه من جديد. وهنا الدرس: التعفن الذهني ليس مرضا بعيدا عنك، بل خطرا يقترب كل لحظة من أي شخص يترك نفسه لعبودية المشتتات. إنقاذ دماغك مسؤوليتك أنت وحدك، والقرار يبدأ الآن. إما أن تسمح للضباب بابتلاعك، أو تختار إشعال نور داخلي ينقذك من العفن قبل فوات الأوان. بين جدران غرفة شبه مظلمة جلس آدم متأملا، يحاول فك شفرة داخله. تنفس ببطء، أغلق عينيه، شعر بدفق متصاعد يجتاح صدره، كأن نيرانا خامدة اشتعلت فجأة. لحظات الصمت تلك كانت أشبه برحلة إلى أعماق متاهة قديمة، حيث الأصوات تختفي والظلال تتلاشى، ليبقى صوت داخلي يهمس: أنت لست آلة، أنت كيان يستحق الحرية. أمسك دفترا خاليا، بدأ يسطر كلمات لم يفكر بها من قبل. كل جملة كانت كأنها مفتاح يفتح قفلا صدئا. ببطء اكتشف أن ذهنه قادر على الابتكار حين يتوقف عن مطاردة السراب الإلكتروني. كانت الكتابة بمثابة عملية تنظيف شاملة، تمسح بقايا الشوائب وتزرع بذورا خصبة. في اليوم التالي خرج إلى الطبيعة، مشى بين أشجار عالية، استنشق هواء نقيا، استمع لحفيف أوراق. اكتشف أن الأصوات الطبيعية تمنح صفاء لا يمنحه ضجيج شاشات. كل خطوة فوق التراب أعادت له شعورا أصيلا بالحياة. عندها فهم أن العقل يتجدد حين يتواصل مع عناصر الكون بعيدا عن فوضى اصطناعية. مع مرور أسابيع لاحظ تحولا هائلا: ذاكرة أكثر نقاء،
تركيز كأنه شعاع ليزر، مشاعر مستقرة، إحساس بالقوة الداخلية. لم يعد يلهث خلف إشعارات، لم يعد أسير مقاطع عابرة، صار سيد يومه، يختار متى يتصل ومتى ينسحب. وذات مساء جلس مع الرجل الحكيم مرة أخرى، فابتسم العجوز وقال: لقد كسرت القيود، كل ما فعلته هو إعادة ترتيب الأولويات، طرد السموم واستعادة السيطرة. تلك المعركة يخوضها القليلون، أما البقية فيعيشون أسرى وهم قاتل. ابتسم آدم، أدرك أنه أنقذ دماغه من التعفن، وأن الخطر سيظل قائما ما دام التشتت يطرق بابه. لكنه تعلم أن الحصانة ليست في الهروب، بل في الانضباط والصبر والإصرار على حماية بستانه الذهني من أي عفن جديد. في إحدى الليالي الماطرة دعي آدم إلى لقاء مع مجموعة من زملاء قدامى. دخل المقهى، وجد وجوها تعدة، عينين شاردة، أياد تتحرك بلا توقف فوق شاشات مضيئة. أحاديثهم متقطعة، جمل قصيرة، ضحك مصطنع، لا رابط يجمعها سوى الاعتماد المرضي على الأجهزة. جلس بينهم، حاول مشاركة النقاش، لكنه شعر كأنه يحدث أرواحا غائبة. اقترب منه صديق قديم اسمه سليم، بدأ كبدن بلا طاقة. قال بصوت متعب: ذهني منهك، أنام كثيرا لكني مستنزف، لا أستطيع التفكير بوضوح. نظر إليه آدم بجدية، أجابه: أنت تعيش نفس الكابوس الذي كاد يبتلعني. هناك طريق للخلاص، لكنه يتطلب الشجاعة، تضحية وإرادة. جلس سليم صامتا، عيناهما تبحثان عن بصيق أمل. في تلك اللحظة تحول الحوار إلى شرارة. بدأ آدم يسرد أصباطه، قصده وكيف خرج من بعد أسابيع من تلك الليلة اجتمع حول آدم عدد متزايد من الباحثين عن بصيرة مفقودة. اجتمعوا في قاعة قديمة مهجورة كانت تستخدم كمكتبة منذ عقود، جدرانها مغطاة بغبار ورفوفها خالية تقريبا إلا من بقايا كتب منسية. وقف بينهم، صوته هادي لكنه قوي: هنا سنبدأ بناء حصن ضد الانهيار العقلي. وزع عليهم دفاتر بيضاء، شموعا صغيرة، وحثهم على ممارسة طقس بسيط، ساعة كاملة بلا هواتف، بلا موسيقى، بلا ضوضاء، فقط أقلام تسجل أفكارا صافية. في البداية كان الأمر صعبا، الأيادي ترتجف، النفوس تضطرب، لكن مع مرور الوقت انطلقت كلمات جديدة من أعماقهم، كأنهم اكتشفوا أنفسهم لأول مرة. شيئا فشيئا تحول المكان إلى مركز إشعاع مختلف، جلسات نقاش صادقة، قراءات معمقة، تدريبات عقلية، تأمل جماعي. الطاقة المتولدة من هذا المجتمع الجديد بدت كأنها نار مقدسة تطرد ظلاما خانقا. وكلما ازداد عدد المنضمين ازدادت قناعة آدم أن المقاومة الفردية يمكن أن تتحول إلى ثورة داخلية جماعية. انتشرت أخبار تلك اللقاءات عبر همسات بعيدا عن ضوضاء العالم الرقمي. أشخاص كانوا على وشك الانهيار وجدوا طوق نجاة، نساء، رجال، شباب، شيوخ، الجميع حملوا نفس الهم: استعادة سيادة عقولهم. في إحدى الجلسات رفع أحد الحاضرين يده وسأل: وماذا لو عاد الغزو الإلكتروني أقوى؟ ابتسم آدم وأجاب: عندما يصبح الذهن مدربا على الوعي لن يهزم بسهولة. السر ليس في الهروب الدائم، بل في بناء مناعة داخلية تجعلنا نختار بوعي ما نسمح له بالدخول. ارتفعت همسات التأييد، وتحول الصمت التالي إلى لحظة عميقة، لحظة ميلاد حركة حقيقية هدفها إنقاذ الأدمغة من التعفن وصناعة جيل جديد يعرف كيف يعيش بالصفاء وسط فوضى لا تنتهي. تزايدت أعداد المنضمين حتى تحول المكان الصغير إلى كيان واسع التأثير. أصوات المجتمع أجدت تثير قلق أصحاب المنصات التجارية الذين اعتادوا السيطرة على الانتباه البشري لتحقيق أرباح هائلة. ظهرت مقالات هجومية، حملات تشويه، محاولات اختراق، كلها تسعى لإخماد شرارة التغيير.
لكن الحركة لم تتراجع. أقاموا مؤتمرات علنية في ساحات عامة، رفعوا شعارات تذكر الناس بقيمة التركيز، وزعوا كتيبات قصيرة تشرح طرق استعادة الوعي، استخدموا الفن، المسرح، الموسيقى الهادئة لإيصال رسالة عميقة تقول: حرر دماغك قبل أن يتحول إلى أنقاض. في إحدى الأمسيات احتشد آلاف في ميدان رئيسي حيث صعد آدم إلى منصة خشبية. ألقى خطابا لا ينسى: لقد سرقت عقولنا لسنوات طويلة، حولنا إلى مستهلكين بلا إرادة، والآن آن وقت استرداد أنفسنا. إن لم نحارب التشتت سنعيش عبيدا للعفن. اليوم نعلن بداية عصر جديد، عصر الوضوح. دوت الهتافات في الأرجاء، ارتجفت الأرض تحت وقع التصفيق، ارتسمت على الوجوه نظرة أمل لم تشاهد منذ زمان بعيد. شعر المراقبون خلف الشاشات بخطر حقيقي. لم يعد الأمر يتعلق بفرد واحد، بل بتيار متصاعد يهدد منظومة كاملة. حاولوا إغراق الناس بموجات أقوى من المحتوى المشتت، صور أكثر بهرجة، أخبار زائفة، حملات دعائية لا تنتهي. لكن المفاجأة أن كثيرين صاروا يقاومون، يغلقون أجهزتهم، يلجؤون إلى لقاءات الحركة، يتبادلون دفاترهم الممتلئة بالأفكار. هنا فهم آدم أن المعركة تحولت من صراع داخلي فردي إلى مواجهة حضارية، وأن الفوز لن يكون سريعا، بل يحتاج سنوات من الصمود، تدريب مستمر، نشر وعي، وبناء حصون عقلية لكل شخص مستعد للحرية. رفع رأسه نحو الجموع وقال: لن يهزم من اختار الصفاء. العفن قد يحاصرنا، لكن بذور النور أقوى. سنظل نقاوم حتى نعيد للإنسانية عقلها المسروق. عندها انطلقت صيحات آلاف الأصوات كأنها موج بحر عظيم، معلنة بداية عهد جديد حيث ينهض الوعي من تحت الركام ليعلن انتصار العقل على العفن. فواصلت حركة وانتشرت جذورها عبر مدن متعددة حتى تحولت إلى شبكة مترابطة تعرف باسم رابطة النقاء العقلي. لم تعد مجرد اجتماعات سرية أو مظاهرات محدودة، بل أصبحت منهجا يدرس في مدارس، محاضرات تعقد في جامعات، ورش عمل تنظمها مكتبات، معسكرات تدريبية في الطبيعة حيث يتعلم المشاركون الانضباط الذهني، تقنيات الصمت الداخلي، وأسس الانفصال الواعي عن إدمان الضوضاء الرقمية. مع مرور الوقت بدأ في مر واضحة تظهر: طلاب أكثر تفوق، باحثين أكثر إنتاج، فنانين أكثر أصالة. الاقتصاد نفسه بدأ يتأثر لأن العقول الصافية أبدعت حلول المبتكرة لمشكلة مزمنة، طورت تقنيات جديدة لا تعتمد على استنزاف الانتباه بل على تعزيز جودة الحياة. في المقابل انهارت مؤسسات إعلامية ضخمة كانت تعتمد على جذب الانتباه الرخيص. سقطت أسواق بأكملها بعدما ترجع الإقبال على التفاهة، وصعدت بدائل أعمى قائمة على وعي جماعي جديد. هنا أدركت القوى القادمة أنها خسرت معركة مصيرية. آدم الذي كان مجرد شاب تائه في البداية صار رمزا عالميا. لم يعد يتحدث بصفته فردا بل صوتا لحركة إنسانية واسعة. صارت صورته معلقة في قاعات مؤتمرات وأقواله تترجم ل20 لغة، لكنه ظل متواضعا يكرر أمام الجميع: لست منقذا، أنتم منقذوا أنفسكم، أنا فقط بدأت الشرارة. وفي آخر تجمع ضخم اجتمع مئات الآلاف في ساحة مفتوحة، رفعوا دفاترهم البيضاء عليا كأنها رايات نور. أطفئت كل الهواتف للحظة واحدة، ساد صمت شامل، ثم ارتفع همس جماعي يشبه الدعاة تقول: لن نسمح للعفن بالعودة. تلك اللحظة لم تكن مجرد حدث جماهيريا بل إعلان انتصار حضارة جديدة، حضارة وعي، توازن، صفاء. ومع سقوط الليل انتشرت النجوم فوق رؤوسهم، وكان السماء نفسها باركت عهدا مختلفا، عهدا يقود فيه العقل المستنير الجسد لا العكس.
عندها ابتسم آدم أخيرا وأدرك أن رحلته لم تذهب سدى، وأن بذرة واحدة إذا زرعت بصدق قد تغير مصير أجيال كاملة. مرت عقود طويلة، تبدلت الملامح، تغيرت الأجيال، لكن بذور الصحوة استمرت في النمو. انتشرت المجتمعات الواعية فوق القارات، تحولت إلى حضارة كاملة لها أعرافها، قيمها ونظمها. في المدن الجديدة حلت الساحات الخضراء محل الإعلانات الصاخبة، صارت المكتبات مزارات جماهيرية، وأصبح الصمت جزءاً من التربية منذ الطفولة. لم يعد الناس يلهثون خلف صور زائفة، بل يعيشون بإيقاع متوازن يمنح أرواحهم صفاء لم يعرف أسلافهم. ظهرت مراكز بحثية تبتكر تقنيات تخدم الإدراك بدلاً من استنزافه، مدارس تستخدم التأمل كأسلوب تعليمي، مستشفيات تعتمد على العزلة الذهنية كعلاج أساسي، ومؤسسات تشجع الإنتاج الإبداعي بعيداً عن الضوضاء الاستهلاكية. كل فرد صار مسؤولاً عن حماية دماغه كما يحمي قلبه أو رئتيه. أما آدم فقد غاب جسده منذ زمن، لكن فكرته لم تمت. كتبت سيرته في كتب التاريخ، نقشت كلماته على جدران الجامعات، وتحولت قصته إلى رمز خالد يذكر دائما كالرجل الذي قاوم التشتت الأول وأطلق ثورة إنقاذ شاملة حررت العقول من قيود غير مرئية. في إحدى الأمسيات اجتمع آلاف الأطفال حول شاشة هولوغرافية تعرض محاكاة لوجهه. ابتسمت الوجوه الصغيرة وأصغت إلى صوته المسجل: إذا أردتم أن تبنوا مستقبلكم لا تسمحوا للغبار أن يغطي عقولكم، احموا أفكاركم كما تحمون قلوبكم، فكل ما في هذا العالم يبدأ من هنا. ارتجت الساحة بتصفيق نقي لا تصحبه آلات ولا يخالطه ضجيج. ذلك اليوم عرف لاحقا باسم عيد النقاء، يوم عالمي يحتفل به كل عام لتجديد العهد ألا يعود تعفن أبدا. وهكذا استمرت الحكاية، لا كنهاية بل كبداية لمسار طويل يعلم البشرية أن العقل حين يصان يظل قادرا على صناعة مجد لا يذول. في زمن قادم اجتمع حكماء العالم داخل قاعة شفافة تطل على محيط هادئ. وقف أحدهم يخاطب الحضور: لقد علمنا التاريخ أن أخطر ما يهدد إنسان ليس السلاح ولا المرض، بل ضياع وعيه. حين يتآكل الذهن ينهار كل شيء، أما حين يصفو الفكر ينهض كل مجتمع. دوى الصمت احتراما، ثم تلا كل حاضر عهدا جديدا: حماية العقل من أي شوائب، مقاومة أي محاولة لإغراق الناس في غفلة، وبناء حضارة ترتكز على النقاء. وفي نهاية الجلسة وضعت لوحة حجرية عظيمة عند مدخل القاعة، نقش عليها: إنقاذ الدماغ ليس رفاهية بل واجب وجودي، ومن يهمل عقله يترك مصيره للهاوية. ومنذ ذلك اليوم صارت تلك الكلمات شعار أجيال متعاقبة، تذكيرا أبديا بأن الثروة الحقيقية ليست في الشوارع بل في الداخل، في عمق كل رأس يحمل بذرة نور. وهنا تنتهي الحكاية، لكنها تظل دعوة مفتوحة لك. لا تنسى الاشتراك في القناة والتعليق والإعجاب والشير حتى تصل هذه الرسالة لكل من يحتاج أن يحرر دماغه من التشتت والعفن.